السلام عليكم. اليوم غنحضروا معكم طريقه تحضير شوكولاتة الدهن. غادي نحتاجو 300 مليلتر ديال الحليب مغلي، معلقه ديال صغيرة ديال الزبدة. نخلطوا هاد المكونات مزيان، نزيدوا عليهم معلقه ديال نسكافيه او قهوة سريعة الذوبان، ونزيدوا عليهم 300 غرام ديال الشوكولاتة السوداء او شوكولاتة البندق، يعني على حسب المتواجد عندكم. انا هنا مخلطاهم بجوج. كنضيفوا عليهم جوج اكياس ديال الكاكاو، وكذلك بسكوي. انا هنا استعملت 140 غرام ديال البسكوي ديال طونغو، راكم عارفينه. ومن بعد طحنت هادشي مزيان وحطيته في واحد القرعة ودرتو في الثلاجة باش يتماسك. ودابا ها هو الشوكولا تاعنا واجد، وحسن من نوتيلا وصحي عليها، بالصحة والراحة.